مطيع الامام اختيار افضل لاعب في المباراه. مبروك مطيع، اول حاجة مبروك الجائزة هذه اللي خاصة لك انت، وبرافو على الاداء اليوم. وطبعا كيفاش تحكم على المباراة والترجي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. والله الحمد لله يا ربي، ما جاتش بالسهل، الانتصار هذايا ما جاش بالسهل. الحمد لله يا ربي، défense خدمت مليح، الولاد الكل كانوا رجال. ان شاء الله تو c'est bon نفرحوا، تو يوفى ال match، c'est bon وفات الفرحه. من بعد تو غدوه ان شاء الله، بعد غدوه ان شاء الله عندنا finale. اللي يجي مرحبا به، وحاضرين المنافسين الكل. ان شاء الله ربي معنا ونحافظوا على لقب البطولة ان شاء الله. شنو يمثل لك الجائزة هذه مطيع؟ والله تمثل لي برشا حاجات، يظل اول مرة تصير افضل لاعب كانت من نصيبي هذا، الحمد لله فخر ليا، الحمد لله يا ربي. ان شاء الله تو نخموا في ال finale تاع ال championnat والباقي كل مش مشكل، المهم ال championnat ان شاء الله. انت كحارس كيف باش تتفرج في الماتش اللي من بعد؟ شكون تخير يجي ولا مرحبا باللي باش يترشح الترجي والنجم؟ كما قلت لك احنا نحضروا المنافسين بتاعنا الكل كيف كيف، اللي باش يجي مرحبا به، ما عندناش فرق بين الترجي ولا النجم. ان شاء الله الانتصار يكون الافضل وكاو. شكرا لك مطيع، يعطيك الصحة.